2010 انا اروح اجازه، 2010 قبل كم؟ 13 سنه. مطار رحت طياره لاهور. لفوا لفوا لفوا، خمسة مرة، ستة مرة، ناس كله طفشان. ايش في اسلامات يا اخي؟ ليش ما ينزل طيارة تحت؟ ناس كله طفشان. شوف كده، انا اروح عنده pilot، سواق، دقوا باب. سوى. افتح باب، ايش صديق، ايش مشكلة؟ يقول والله cover ما في فك. يا ابن هلال، cover ما في فكه؟ ايوه، كيف دحين نزل طيارة تحت؟ يقول والله ما ادري. انا اقول معلش، اسمعني كلام، انا اشوف. يقول يلا، اذا موت موت، انت جرب شوف. والله انا اخش جوا، دفوا واحد مفتاح، cover يفتح. لا اله الا الله. بعدين هذا سواق مبسوط، طيارة كله شيل انا فوق. يقول مهندس اصلي، كيف انت؟ تقول ما يعرف شيء.